الأصيل ما ظهر منها لأمها ظهر منها لأمها وفى حجر وحك كبرت لأمها أو مثل ما بتطلع الحرة لأمها الأصيل ابنها من اللبن طايح مثل ما بتطلع الحرة لأمها الحرة ابنها من الأصل طرب الفن فن طرب الغالي صل حد السيف ولا بدي أصل بدي إلى الواقع بمضمار أصل أوف فالأب ما في شك للعيل أصل والأرض تحضر ما خلق منها جنا طيب تذخر وجدها البشر الطيب تذخر وجدها يا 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 بدنيا ربك الكون وجدها يا يا الفتاة الفاخر الضيع وجدها ورجلها ان كان بالواقع عقاب البنت بالفاخر البيا وجدها ورجلها ان كان بالواقع عقاب من يوم زرت المعرة وزادني الإناس وأصبحت حملك وصور في معانيها وجدت إنها المعرة من خيار الناس ومن أعرق الناس وأطيب النبت تبني من حد بهجات لا بيت البطل غطاس من حد بهجات لا بيت البطل غطاس
غطاس بعد على مقلت عيوني أساميها. أيوة. كل ما ذكرت المعرة يروح عندي الكاس وتحب إني ليالي البسط أحييها. أجمل الأعراس. يا عيني عليك. واليوم جينا تنحضر أجمل الأعراس مع جريوس الأخ والطيب مفاضيها. شفنا الزميل الوفي والنابغ الحساس آيات بالشعر بين الناس يحكيها. مبروك يا جورج، قلنا ابن الصبح لا بياس لما لشفت خمر بتخمر من دم تجنيها. او بصير اكليلكم كالتاج فوق الراس بتعطيك بيد نجاح وان بتعطيها. طلبوا فن فنطلب الغانم. يا ابن والد النقي اهلين شبيني اهلين. يا ابن والد النقي من طابع ونبراس فالناس حقا ولو بجوع يوفيها. والجد خبى لك الاموال بالاكياس وهالدار عالكتف عالاعضاء بانيها. لا تضل يا جرج بين الناس عال الراس والدار ما تهدر ما تشمت بهدم اعاديها. من قد ما انك رجل حساس درت المعرة وشريكي اتايت نقية واصبحت مثل الطير تبرم على الاغراس واي حديقة بنغماتك تناجيها. حتى التقيت بنجاح يا عقدة الماياس تبت يد اللي بيقول ايده وصل لي. يا اوف بهنيك في هالعروس الما يا مثلها عراس بهنيك فيها العروس الراي الانفاس هيدي عايدك عاخلاقك تربيها. بالك على اللي لاجلك بالك على اللي لأجلك تحرق الأنفاس ليلا نهارا اترائب
وليلا نهارا ترائب من يجي ليان كنك مسافر اشتغل في بالها الوسواس يا سو تبقى الليالي لطلع الشمس تحية وانطولت لعبكرة تصير بين الناس تشلح عن الراس وتكتر دعاء ويها وتقول يا رب ابني ما يصيبه باس وكل الدواليب ما يحصل أذى فيها يا ونعاد ابني لجيب الشمع لا القداس وخمسين شمع على مار الياس طرب فن فن طرب الغالي وتشوف بيك وتشوف بيك وتشوف بيك تهرب ودشر الجلاس والدار والحقل والضيعة وأهاليها ويقوم بكير يقصد صوب مار الياس ويصير صوب السما الدعوات يدعيها ويقول ابني جرج هالوادع الحساس والماكنة اللي عليها الأرض يطويها إن شاء الله يعاود يطوي ليلة الإغلاس وترجع مياه العذوبة لمجانا لا روح صلي واحضر من غدا القداس لا روح صلي واحضر من غد القداس وتلك القرابين وتلك القرابين للخلاق ضحيها ونعدت يا جرج بيك يروق الأنفاس ويعود لين وديع القلب هذه واليوم واليوم والليل عرسك ويا الليل عرسك فعرسك قائد الأعراس المفروض فينا ليالي الأنس نحييها ونطرد بحول الإله السيء الخناس والناس لحقوقها باللي